اقسم بالله قاعدين سهرانين عم نتناقش من كلمة لكلمة. المهم فعم بقول لها والله جعبالي سافر وكذا وكذا. قام هي شو عم تقول لي؟ قالت لي سافر. قلت لها والله جد؟ قال ايه والله جد سافر. فقلت لها انت عم تحكي عن جد؟ انت قد كلامك يا نور؟ قالت والله قد كلامي. قلت لها اكيد قد كلامك؟ قالت لي والله قد كلامي. والله حجزتها. والله والله العظيم حجزت. يا عمري قد كلامك ها؟ والله كفو والله عم تقولي روح سافر مستمتع. لك. المهم قاعدين عم نتناقش انا وياها، عم نتناقش انه على اخر سفرتنا ما كنت انا وياها انه على تايلاند، تايلاند حلوة وكذا وهيك. قلت لها والله ماليزيا ما رحنا لها. قالت ليش ما بتسافر تستكشف لنا اياها انت؟ لا هو قال لي انه استكشفها انا مشان بعدين نروح، عرفتوا؟ لا هو قال لي شو قال لي؟ قال لي انه قلت له والله حلوة ماليزيا وهيك، قام قال لي اذا بدك سافري احجز لك تسافري. ايه صح صح، قلت له احجز لك تسافري. قلت له ما بحب اسافر لوحدي صراحة، ما بحب اسافر وحدي. قام قال لي والله انا اذا بدي اسافر لوحدي بروح عادي بنبسط بستجم. قلت له طيب روح. قال لي ايه بروح. والله انت نهائي اكيد حجزت والله. قال لي شو روح؟ قلت له والله روح. حضرت الشنطة حجزت. يا عمري حجزت علي. شو صار معك هلا؟ قلتي لي روح دغري حاشتاق لك. تقبش قلبي انت، تقبش قلبي. عم والله العظيم بتعرف شغله؟ لك استني استني بس ما بدون تنسي بدي لحق والله ما في وقت اقسم بالله. خليني لحق عم بمشي هيك. فاضي بدي لحق، بدي لحق والله. بفتح لك اياها. لك ما بدها، ما بدها تنسي. بفتح لك اياها. لك ما في، ما في مجال. يا عمري انت كاسبر. رايح انا، رايح. يا عمري حتى ما حدا بيعرف هيك صوت. رايح استكشف والله. قاعدين شوفوا شوفوا، قاعد انا هون وعم باكل فواكه وبزر وكذا، واكلت رمان وما خليت شيء، عرفتوا؟ بي. والله حتى تعرف انه انا كفو بخليك تروح تنبسط. اقسم بالله انك كفو انت، والله انك، بس عن جد ها لا تراجع ولا استسلام. ما حجزت؟ حجزت والله العظيم حجزت. يلا شكلي اليوم حنام، شكلي اليوم حنام بالطيارة، شكلي اليوم حنام بالطيارة. شو بدك تاخذ يا عصومي معك؟ يا سلام سلم، يا عيني يا عيني يا عيني، بدي اخذ كل شيء هلا معي. ها نعجقان شو بحبي انا؟ برايي ما تاخذي لي شيء، برايي ما تحطي لي شيء، يعني ما تاخذي لي شيء. انا ما لقيت الشنطة الصغيرة، ما في غير هاي. لك هي منيحة مشان اذا بدي اعبي لكم هدايا. حبي قد ما فيك تعبي لنا هدايا. ها ها شو؟ اهم شيء جيب لي هدايا. والله مشان بدي اعبي لكم هدايا. يا سلام عليكي. ها؟ لحظة شوي، اجتني لحظة ادراك انه ندمت. عن جد ندمتي؟ لا يا نو، يا نو. كأنه ندمت انه خليتك تسافر. يا سلام سلم. انا ضايع، ها بدي اخذ شاحن تليفون، بدي اخذ حركات. وين شاحن تليفون؟ يا مستعجل وقف لك حبي، والله ما عاد في وقت. فهمت عليكي. ضبي لي اي حاجة، اي حاجة على السريع، على السريع البريء، على السريع خلينا نضب. وعد. شو في ابو عود بالموضوع؟ لسه ما سافرنا. لا خليتك تسافر، وعد. ايه وعد. ايه توفي بوعدك. لا اله الا، بطلت سافر. لا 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 لا، لك معي. شو؟ بدي تستمتع قد ما.